السلام عليكم. فضيحة تكشفها النائبة الكردية آلاء طلباني حول قانون الحشد، من اللي يتدخل ومن اللي ينفذ، وهاي التفاصيل كلها راح تلقوها بالفيديو القادم. اشترى علينا شخص يقول إذا شرعتوا القانون أعاقبكم. ما يتعلق بقانون الحشد الشعبي، ليكونوا صريحين. بعض الكتل صريحة، بعض الكتل غير صريحة، غير ما منطية موقف صريح من هذا القانون. هنا قانون لحقوق الحشد الشعبي، شنو الخلل بهذا القانون؟ تعالوا ابحثوه. أمريكا ما تريد هذا القانون يمشي، ماشي. نائب السفير افتر على كل الرئاسات والقيادات انه هذا القانون اذا مشى عاقبهم. والله اني اشوف هاي معيبة بحقنا، جدا معيبة بتاريخ العراق وبحق مؤسساتنا ان يفتر علينا شخص يقول اذا شرعتوا القانون اعاقبكم. مو من حقه، okay ينطي.